السلام عليكم. ازيكم يا شباب، برحب بكم في لقاء جديد. ودلوقتي نكمل الشيست اكزامينيشن. في المحاضرة اللي فاتت اتكلمنا عن انسبكشن بالبيشن والبركشن، ونكمل النهاردة الشيست اوسكالتيشن، محاضرة بسيطة وظريفة. بنأكد على لاند ماركس مهمة، من ضمنها واهمها طبعا اللاينز اللي احنا بنعمل عليها الشغل بتاعنا. احنا قلنا يا جماعة كل الاكزامينيشن في الشيست بيبقى كومباراتيف، فبتقارن دايما الناحيتين ببعض. لازم برضو تبقى ماشي على لاينز عشان المقارنة تكون مظبوطة. مش لازم نمشي على كل اللاينز، بس لازم نبقى عارفين اللاينز ديت صح. عندنا في نص الاسترنم بالظبط الميدل لاين، في عندنا كمان ميد كلافيكولار لاين، وفي عندنا 3 خطوط بالنسبه للاكزيلا. عندنا الميد كلافيكولار لاين زي ما قلنا يا جماعه، ده بينصف الكلافيكل، وده مهم جدا في الشيست اكزامينيشن. طيب ايه مكان الباراسترنال لاين بالظبط؟ في عندنا خط يا جماعه هنقول عليه لاترال ستيرنال لاين، وعايزكم تركزوا دي كويس. في المحاضره اللي فاتت كنا قلناها بسرعه ما يخص الباراسترنال لاين، فهنا هيبقى الاوضح شويه. يبقى انت هتعمل خط كده على حافه الاسترنم هنسميه lateral sternal line. البارا sternal line بيبقى ميدواي ما بين البارا sternal line والميد كلافيكولار لاين، في النص زي ما انت شايف كده، ده اللي هو البارا sternal line. بيبقى مهم جدا خاصة في الكاردياك اكزامينيشن علشان البير اريا اوف ذا هارت. لكن بالنسبة للشيست اكزامينيشن بيبقى الاهم بالنسبة لنا في الفرونت اوف ذا شيست الميد كلافيكولار لاين، فغالبا بنعمل بالبيشن في الميد كلافيكولار ونقارن الناحيتين مع بعض، وبرده البركشن نفس الكلام، وبرده النهارده كمان هيبقى الاوسكالتيشن. في اللاترال شيست زي ما قلنا في عندنا anterior axillary line ماشي مع الانتيريور axillary fold، وفي عندنا posterior axillary line ماشي مع البوستيريور axillary fold، ومعانا بعد كده الميد axillary line. مش لازم تعمل اختباراتك في ال3 خطوط، غالبا بنكتفي بالميد axillary line. في الخلف بيبقى عندنا السكابيولا، طبعا الكيرف ده ماشي مع السكابيولا. في النص طبعا الميدل لاين، وعندك هنا خط بيبقى ماشي مع التيب اوف ذا سكابيولا داونورد كده يا جماعه. سكابيولار لاين مهم جدا في الشيست اكزامينيشن. كمان المنطقه اللي ما بين التو سكابيولا دي نقول عليها انتر سكابيولار ريجون، واللي فوق نقول عليها سوبرا سكابيولار ريجون، واللي تحت نقول عليها انفرا سكابيولار ريجون. فاحنا دايما بنعمل تيست بالبركشن او البالبيشن، والنهارده في الاوسكالتيشن في المنطقه اللي ما بين التو سكابيولا واحنا نازلين بالمقارنه. فعشان نوسع المنطقه دي نخلي الشخص نقول له ايه، قرب ايديك من بعضها وميل شويه لقدام عشان المنطقه دي تزيد، ونبقى نازلين بالمقارنه. برضو عايز بس اكد على حاجه بسيطه، ان برضو اللاترال اسبكت بتاع الشيست ناس كتيره بتنساه. اللاترال بنقسمه لمنطقتين، ابر لاترال ولور لاترال ريجون. طيب نيجي بقى للشيست اوسكالتيشن. في افكار عامه او قواعد عامه في الاوسكالتيشن ناخد بالنا منها عشان ما نقعش في اخطاء في الامتحانات. احنا بنعمل تيست بالديافرام او بالبل اللي هو الكون، وبالرغم ان البل او الكون يعني الى حد ما بيسمع الاصوات بتاعه الشيست، خاصه انها بتبقى لو فريكوانسي، مش ناس كتيره بتستعمله. مفيش مشكله استخدم الديافرام، يمكن الناس المتخصصه اكتر بتستخدم البل. لما بنحط الديافرام على الشيست لازم نحطه يا جماعه فيرملي، ما يقعدش يهتز كده، لان الاهتزاز ده بيديك ابنورمال ساوندز. انت هترجع تقول ان دي ابنورمال شيست ساوندز وتعلق عليها وتديك تشخيص خطا. حط السماعه على الشيست الديافرام، لا يبقى مضغوط زياده عن اللازم عشان ما يكتمش الصوت، ولا يبقى متحرك، لا يبقى ثابت من غير ضغط قوي ومن غير حركه حره في نفس الوقت. الشخص بتقول له بعد اذنك اتنفس اسرع شويه واعمق سنه من التنفس العادي، ما ينفعش يتنفس بقوه لان كده هيغير الكاركتر اوف بريثنج. ويا ريت يبقى اوبن ماوس عشان ما يبقاش في اي ريزيستنس من الماوس تأثر على شكل الساوندز اللي مصدرها اللنج. في عندنا برضو نقطة مهمة اللي هي causes of fallacies اللي هي بنسميها artificial sounds، انك تسمع صوت والصوت ده مش حقيقي، مش صادر عن الشيست، ده هو mal practice عشان انت متوتر وقلقان ومش مركز. اول حاجة ممكن يبقى بسبب فريكشن with the hair. في بعض الناس يا جماعه بيبقى عندهم الشعر كثيف في منطقه الشيست، ده يعمل لك مشكله كبيره جدا، لان بيقعد يخرفش مع السماعه ويديك اصوات تتداخل مع الاصوات الطبيعيه، بتبقى مشكله كبيره.
لازم ببعد عن الاماكن ديت، او ان انا اضغط السماعه بحيث ما يبقاش فيه احتكاك بس ما اضغطش زياده عن اللزوم. ممكن لو في شيفرنج، يعني لو الشخص بيهتز او جسمه بيترعش برضو هيهز السماعه ويديني صوت. لو الديافرام مش ان بروبر كونتاكت، انا قلت دلوقتي احط الديافرام لا اضغطه جامد ولا اسيبه بيتحرك، دي نقطه في غايه الاهميه وبتخلي الناس تقع في اخطاء كتيره وتسمع اصوات وممكن كمان تبني عليها تشخيصات وحتى كمان علاج. هنعمل اوسكالتيشن ازاي؟ احنا ماشيين على لاينز اتعلمناها في البالبيشن والبركشن، برضو كل حاجه ان كومباريزون، يمين شمال يمين شمال واحنا نازلين في اللاينز كلها. انتيرولي هتقارن الميد كلافيكولار على الناحيتين ببعض، نازل ميد كلافيكولار ميد كلافيكولار وهكذا. طبعا هتنزل في الميد كلافيكولار لغايه السكس ريب اللي هو اللور بوردر اوف ذا لانج انتيرولي. لاترالي بقى في منطقه اللاترال شيست بننزل في الميد اكزيلاري لاين لغايه الاتس ريب. طيب بوستيرولي بننزل في السكابيولار لاين، واحنا قلنا اللاينز دي كلها من شويه، بننزل في السكابيولار لاين لغايه 10. يبقى انت تحفظ دلوقتي هم 3 لاينز: ميد كلافيكولار لاين، ميد اكزيلاري لاين، وسكابيولار لاين. 6 8 10 لان ده الانفيريور بوردر اوف ذا لانج. طيب هعمل كومنت على ايه بعد ما اعمل اوسكالتيشن؟ اول حاجه هعمل كومنت على الاير انتري. البريث ساوند هل دي نورمال ولا ابنورمال؟ هل في ادفنتيشيوس ساوندز، في اصوات اضافيه غير طبيعيه؟ هل في كمان فوكال ريزونانس ولا لا؟ نبدا باول حاجه اللي هو الاير انتري اللي هو الانتنسيتي اوف ذا ساوند. المفروض انك بتحط السماعه بتسمع الاصوات بوضوح، وده بتبقى عارفه بانك تسمع ناس نورمال كتير. ممكن نلاقي ان الصوت اللي داخل الشيست مش مسموع او نقول عليه reduced air entry. طيب السبب ممكن ايه؟ السبب ممكن يكون فعلا ان الاير انتري قليل، والسبب الثاني هو ان ممكن يكون حاجه كاتمه الصوت والصوت مش واصل لك. فريديوز اير فلو زي حالات الانفيزيما، زي حالات البرونكيال اوبستراكشن وحالات الكولابس، او الدخول الهواء طبيعي بس هو مش واصل لك لان في حاجه كاتمه الصوت، سواء كان في بلورال افيوجن او نيوموثوركس. اكتر حاجتين بتكتم الاصوات ايا كانت يا جماعه الحاجتين دول، او سيك شيست وول زي حالات الاوبيزيتي. في الاوبيزيتي لا انت هتسمع هارت ساوند ولا هتسمع بريس ساوندز. البريس ساوندز النورمال خصائصها ايه هو النورمال بريس ساوند الاول؟ يعني لازم ابقى عارف الصوت النورمال وبعد كده ابني عليه الافكار الابنورمال، وفي الامتحان ممكن يجي لي نورمال او ابنورمال. الصوت النورمال يا جماعه نقول عليه نورمال فيزيكولار بريثنج. كل صوت من الاصوات دي كلها بيبقى سوفت راستلنج لو بيتش ساوند. هو لو بيتش مش صوت عنيف ولا حاجه، صوت هادي كده. وراستلنج يا جماعه يعني حفيف، عامل زي حفيف الشجر في الخريف لما ورق الشجر بينزل على الارض ويجي شويه هواء كده يحركوا ورق الشجر يديك حاجه اسمها الحفيف دي. هيرد اون انسبيريشن، فعلا الصوت ده يا جماعه بيبقى اساسا انسبيراتوري وممكن يمتد الى اول اكسبيريشن مش اكتر من ربع الاكسبيريشن، ومفيش فاصل ما بين الصوتين لو الاكسبيراتوري ساوند اتسمع اصلا. الطبيعي ان احنا بنسمعه على كل اللنج، ولكن تتجنب الاماكن اللي ممكن تسمع فيها برونكيال بريثنج اللي هقولها كمان شويه. ما تنساش ان هو في الاساس انسبيراتوري وحاجه بسيطه خالص اكسبيراتوري ما يزيدش عن ربع الاكسبيريشن. يعني احنا في عندنا انسبيراتوري ساوند اهو يا جماعه، ويا دوب خدنا حته من الاكسبيريشن صغيره جدا وصوت هادي وطبيعي جدا، ده نقول عليه نورمال فيزيكولار بريثنج. جميل. ابنورمال بريث ساوند، اي حاجه غير الصوت ده هتبقى ابنورمال. ممكن يبقى عندنا diminished فيزيكولار بريثنج، ممكن يبقى عندنا هارش فيزيكولار بريثنج، ممكن كمان يبقى عندنا حاجه شهيره قوي يا جماعه اسمها برونكيال بريثنج. الديمينيشد فيزيكولار بريثنج هو الفيزيكولار بريثنج بس اضعف من المعتاد، وده ممكن يبقى فيزيولوجيكال في الناس كبار السن او حد تخين لان الصوت مكتوم، وممكن يبقى باثولوجيكال لان حاجه كاتمه الصوت. اشهر حاجتين بيكتموا الصوت مين؟ الافيوجن والنيوموثوركس. الهارش فيزيكولار بريثنج هو الفيزيكولار بريثنج بس اقوى شويه وفيه برولونجد اكسبيريشن. يعني هنا هيبقى الفيزيكولار بريثنج موجود في الانسبيريشن وكمان في الاكسبيريشن. ده مميز جدا للعيانين بتوع السي او بي دي وبعض الناس اللي عندهم برونكيال اسما. النوع الثالث من الابنورمال بريثنج مشهور جدا برونكيال بريثنج، ده بيبقى هاي بيتش
هولو بريسنج، وهاي بيتش زي ما قلنا بيبقى اقوى. بيبقى في الانسبيريشن وفي الاكسبيريشن ويبقى في فاصل بسيط كده ممكن تلاحظه ما بين الاثنين. طبعا ده بيبقى موجود لو الالفيولاي اوف ذا لانج ار اوت اوف فانكشن. الالفيولاي ما عادتش معانا، لان الالفيولاي هي اللي بتدي النورمال فيزيكولار بريسنج. لما يسالك يقول لك النورمال فيزيكولار بريسنج ده جاي منين، تقول له جاي من الالفيولاي في الاساس. لكن البرونكال بريسنج ده بتاع البرونكال تري، يا اما جاي من البرونكاي الكبيره او الميديوم سايز او السمول ولغايه اول البرونكيولز. وهنا بتبقى الالفيولاي مش شغاله، فالصوت هنا على قد البرونكاي بس، فيديك الكاركترستيك برونكيال بريسنج. طب ايه اللي ممكن يسببه؟ ممكن في بعض مراحل اللنج كونسوليديشن اللي هي النمونيا يعني. لكن تاخد بالك من حاجه، ان البرونكيال بريسنج ممكن يتسمع بشكل طبيعي له اماكن معينه. لو حطينا السماعه على التراكيه يا جماعه، سواء الجزء الاكسترا ثوراسيك او الانترا ثوراسيك، وعلشان كده وانت بتسمع الشيست ابعد عن المناطق دي، ابعد عن الميدل لاين وكمان 3 سم يمين وشمال، لان المناطق دي هيتسمع فيها برونكيال بريثنج وهيبقى نورمال فينومينا. كمان برضو في الخلف اللي هو ما فوق T4 برضو المناطق ديت هتسمع صوت الحنجرة برضو من الخلف. لكن البرونكيال بريثنج لو سمع في اماكن تانية يبقى abnormal type of breathing. اسمع inspiration expiration inspiration expiration، تلاحظ ان هو ممتد واقوى شوية من الفيزيكولار بريثنج. في عندنا حاجة اسمها adventitious sounds اللي هي الأصوات الإضافية. طبعا دي بتبقى موجودة في حالات مرضية معينة، وهي تشمل رقم 1 رونكاي أو ويزس، رقم 2 كريبيتيشنز اللي أحيانا يسموها كراكلز، ورقم 3 بلورال رب. أول حاجة الرونكاي. الرونكاي يا جماعة ده عبارة عن ميوزيكال ساوند، انك بتحس صوت صفارة كده موجودة، فسببه دايما ان فيه obstruction او narrowing للبرونكيال تري، حاجة ضغطة على البرونكيال تري، سواء كان الجدار فيه تيومر وقافل اليومن بارشلي، او حاجة جوه اليومن زي مثلا فورم باد، او ممكن يكون الاوبستراكشن من بره اليومن زي مثلا ليمف نود بتضغط. هو الصوت اللي انت بتسمعه مع الاكسبيريشن ده كده حصل ناروينج واديتك الصوت المميز، وممكن يتسمع مع الانسبيريشن على حسب مكان الاصابه وحسب السبب كمان. الرونكاي ممكن تبقى جنرالايزد او لوكالايزد زي ما قلنا على حسب السبب، وممكن تبقى انسبيراتوري او اكسبيراتوري، ومنها 3 انواع مش لازم في الامتحانات تميزهم، مش هتقدر تميزهم، انت لو عرفت رونكاي احمد ربنا. طيب في عندنا حاجه اسمها سيبيلنت وحاجه اسمها سونورس وحاجه اسمها بوليفونيك. السيبيلنت اللي هي اللو بيتش، والسونورس اللي هي الهاي بيتش، والبوليفونيك اللي هي ميكسد بيتش. في عندنا بقى كريبيتيشنز او كراكلز اللي هي صوت طرقعه بسيطه، interrupted short non-musical sound، صوت طرقعه بسيطه كده يا جماعه، مميز جدا. اول ما تسمعه اول مره وحتى تسمعه هنا في الفيديو ان شاء الله مش هتنساه تاني خالص. سببه ان في هواء بيعدي على فلويد او فلويد accumulation، او ممكن تغيير في الالاستيك بروبرتيز اوف ذا لانج، لان احنا ممكن نلاحظه مع بعض حالات اللانج فايبروسيس. الكريبيتيشنز ممكن تبقى فاين او كورس. فاين كريبيتيشنز اللي بتبقى هاي بيتشد صوتها عالي شويه، صوتها رنان يا جماعه، تسمع at the end of inspiration، فهي inspiratory في الاساس. بتبقى موجوده في early stage of pneumonia او lung consolidation، ونلاقيها كمان مع حالات البالمونري فايبروسيس. ركز معايا بقى في الصوت كده. شايف الطرقعه دي نقول عليها فاين كريبيتيشن. الكورس كريبيتيشن بتبقى لو بيتش، الصوت تخين شويه، وسببها ان في برضو هواء وفي ميه، بس هنا كميه كبيره من الميه او حتى في كافيتي. الصوت ده يا جماعه بيبقى واضح جدا، بيبقى شبيه بالصوت بتاع الشيشه. بتشوف الناس بقى اللي قاعده في الكافيه بتشرب الشيشه، هو ده الكورس كريبيتيشن. للاسف في عيانين البالمونري اديما
بيبقى الصوت ده انت ممكن تسمعه من غير سماعه، انت بتسمعه العيان بيبقى بينك وبينه 10 متر حتى وتسمع الكورس كريبيتيشن دي. علشان كده عيان البلمونر اديما يا جماعه بتعرفوا من بعيد، بتشخصه من بعيد، بتشخصه حتى وهو لسه نازل من الاسعاف قبل ما تحتاج للسماعه. ممكن تبقى نوعين، كونسونيتنج ونون كونسونيتنج. كونسونيتنج هو النوع اللي بيبقى له ميتاليك تون، بيبقى رنان الى حد ما، وده غالبا مصاحب لللنج كونسوليديشن. اما النوع الاشهر شويه اللي هو نون كونسونيتنج، اللي هو النوع الغير رنان واللي ممكن يبقى مع هيلث لنج. انت عارف العيان بتاع البلمونر اديما بتبقى المشكله في الاساس هي ان في زياده في الهيدروستاتيك بريشر في اللنج ومجمع الفلويدز جوه الالفيلاي، بس الالفيلاي بتبقى سليمه. نسمع الصوت الثالث اللي هو بلورال رب. ده عبارة عن ليزري ساوند وبنسمعه في الأكزيلا بوضوح، خاصة لما العيان يبقى عنده بلوريزي، أكيوت بلوريزي، في عنده انفلاميشن في البلورال ممبرينز. فعندك فيسرال بلورا وبرايتال بلورا الاثنين ملتهبين وبتحركهم اجينست اتش اذر، ده بيعمل لك نوع من الفريكشن وبيديك الكاركترستيك ساوند بتاع البلورال رب. وطبعا ده يبقى مع التنفس انسبيريشن اكسبيريشن انسبيريشن اكسبيريشن باستمرار. طبعا العيان ده اول ما يحصل له بلورال افيوجن الصوت ده بيبدا يقل او يختفي. احتكاك فريكشن، تو رف سيرفيسز في بينهم بعض فريكشن مع الانسبيريشن والاكسبيريشن، شغال على طول لا يختفي. اخيرا فوكال ريزونانس. فوكال ريزونانس معناه ان الصوت بيعمل فايبريشن بتمشي في الشست واحنا ممكن نحسها. حسيناها قبل كده بايدينا وسميناها تكتايل فوكال فريماتس مع البالبيشن اوف ذا شست، وممكن كمان يا جماعة نسمعها بالسماعة. زي ما احنا عارفين بنقول للعيان قول 4-4 بالعربي، او لو العيان ده اجنبي نقول له قول 9-9. فالحاجات دي بتعمل فايبريشن وتتسمع بالسماعة، ولها يعني شدة معينة طبيعية، ولازم زي ما احنا عارفين بنقارن الناحيتين مع بعض. نفس الاسباب اللي بتغير الكاركتر بتاعه التكتايل فوكال فريماتس وتزودها او تقللها هي نفس الاسباب برضو. فطبعا الصوت هنا بيزيد مع الكونسوليديشن، وفي الحاله دي نسميه برونكوفوني. فبرونكوفوني معناه اكساجيريتد فوكال ساوند طبعا باي استيثوسكوب، او ممكن تقل مع حالات البلور افيوجن والنيوموثوركس اللي هي الحالات اللي بتكتم كل اصوات الشست. اتمنى لكم التوفيق في كل الامتحانات. الناس اللي عندها ان شاء الله امتحانات اوسكي بتاخد بس الحته اللي هي عايزاها من الفيديو، والناس اللي عندها شورت كيس ولونج كيسز بتمنى لهم كل التوفيق وبشكركم، والى اللقاء في فيديوهات جديده ان شاء الله.